السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع إيمان عبد الله. وسؤال هندسة معنا هنا مثلث قائم الزاوية. في هنا ضلعي ضلع القائمة هنا 24 سنتيمتر، وهنا في القاعدة موجودة عندك هنا مقسومة إلى جزئين، هنا جزئين متساويين تماما، وفي هنا اتش ده هنا موجود، ارتفاع ده مطلوب إيجاد طول الاتش دي بتساوي كام، وفي عندك هنا جزء باللون الأزرق طوله 7 سنتيمتر، المطلوب إيجاد طول اتش بتساوي كام. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا أنا هبتدي أضع الأحرف على رؤوس المثلث. هنا هيكون المثلث اللي معنا هنا A B، وهنا النقطة دي هتكون C، وعندك هنا هذه النقطة هنسميها هنا D، وهنا النقطة هتسميها هنا E. طيب هنبتدي ان احنا نصل AD، هنصل هذه النقطة كده كما نرى امامنا لنحصل على مثلث هنا، مثلث قائم الزاوية. هذا هو مثلث قائم الزاوية معلوم منه ضلعي القائمة، لكن الوتر هنا AD غير معلوم، فبالتالي في هذا المثلث اللي هو المثلث هنا معنا اسمه ايه ACD، المثلث ده قائم، فهشتغل بنظرية فيثاغورس. يبقى عندك هنا ال AD تربيع AD تربيع بتساوي AC تربيع زائد CD تربيع. يعني هنا ال AD تربيع دي بتساوي ال AC هنا تربيع اللي هي 24 تربيع زائد ال CD اللي هي 7 تربيع هنا، فدي هتساوي ال 24 تربيع هتكون بتساوي 576 زائد هنا 49. نبتدي ان احنا نجمعها، يعني هيتساوي معانا هنا 625. يبقى ال A دي تربيع بتساوي 625. طبعا انا محتاج اجيب الجذر التربيع عشان احصل على مين؟ احصل على ال A دي فقط، فبالتالي التربيع هنا مع الجذر، فهنحصل على ال A دي ده هتساوي الجذر التربيع لل 625. طبعا هنستبعد السالب، فبالتالي هيكون لان ده اطوال 25 سنتيمتر. يبقى انا عندك هنا الطول ده هيكون معايا 25 سنتيمتر. هنا لو جيت اركز مع المثلث AED هتجد ان هو طبعا في عملية تشابه ما بين مين؟ تشابه ما بين مثلث اخر BED، يعني المثلث اللي هنا ده، هذا المثلث هيشابه هذا المثلث. طب هنا موجود بسبب ايه؟ هيكون بسبب هنا عندك ضلعين وزاوية، ضلعين ايه وزاوية بينهم. الضلع ده تجد ان هو بيساوي الضلع ده، وفي ضلع هنا مشترك ما بينهم، وطبعا هنا الزاوية دي قايمة والزاوية دي ايه؟ قائمة. فبالتالي مباشرة هيكون معانا الضلع دي بي هنا هيكون هو كمان بيساوي 25 سنتيمتر. يعني إذا هنحصل على السي بي كاملة 7 زائد 25 هيكون معايا 32. ده لمين؟ للضلع هنا كامل هنا ده. فبالتالي بالنظر للمثلث الكبير اللي هو المثلث اللي معانا هنا هيكون مثلث هنا A C B قائم، هو طبعا ضلعي القايمة معلومين، هنا 24 وهنا 32 هنا، فبالتالي انت عايز تحصل على مين؟ ال A B. فبالتالي هنا ال A بنشتغل بفيثاغورس طبعا، A B تربيع بتساوي ال A C تربيع زائد ال B C تربيع. طيب انا عندي هنا ال A B تربيع دي بتساوي هنا ال AC تربيع اللي هي دي 24 تربيع زائد ال BC تربيع اللي هي 32 تربيع، فبالتالي ال AB تربيع دي بتساوي ال 24 كنا لسه جايبينها ب 576
670 زائد 32 تربيع ب1024. يعني هنا ال A B تربيع دي بتساوي كام؟ بتساوي 1600. طيب أنا عايز أجيب مين؟ عايز أجيب طبعا ال A B فقط، فبالتالي هاخد الجذر التربيعي للطرفين، فمن هنا هنقدر نحصل على ال A B هيساوي معانا 40 سنتيمتر. يعني الجزء ده كله هيكون معايا 40 سنتيمتر. طب هو مقسوم لجزئين متساويين، يعني إذا الجزء ده ب20 والجزء ده ب20 سنتيمتر. فبالتالي المثلثين دول أصبح هنا تطابق. فهاخد المثلث اللي معانا هنا BAD اللي هو المثلث ده. طبعا المثلث ده قائم الزاوية، وبالتالي معلوم في الوتر ومعلوم ضلع القايمة، فبالتالي أقدر أجيب ضلع القايمة الآخر اللي هو H المطلوب إيجاد طوله. فهنبتدي إن احنا نقول إن BD تربيع ده بيساوي هنا ال AB تربيع زائد ال AD تربيع. فبالتالي هنا الضلع ده معروف اللي هو ده الوتر بتاعنا اللي هو 25 تربيع، ده بيساوي ال20 هنا دي تربيع زائد ال AD اللي هي H نرمز لها H تربيع اللي هو طالب إيجادها. فبالتالي هنا دي 600، هنا 600 كام؟ 625 بتساوي هنا دي 400 زائد ال H تربيع. فهنا أنا عايز أجيب مين؟ عايز أجيب ال H تربيع. ال H تربيع ده بيساوي ال 625 ناقص معاك هنا ال 400، فبالتالي ال H تربيع دي بتساوي معانا هنا 225. 225 طبعا ده H تربيع، أنا عايز مين؟ عايز ال H فقط، فهشتغل بالجذر التربيعي، وطبعا احنا بنستبعد في الأطوال بنستبعد السالب، فهنا التربيع دي هتروح مع الجذر، هيقودنا إن ال H هنا هتساوي الجذر التربيعي لل 225 بيساوي معايا 15. يبقى إذا ال H دي هتساوي 15 سنتيمتر. وهنا دي بنسجل ان دي هنا بتساوي كام؟ الطول بتاعها 15 سنتيمتر. يبقى لو جينا نلاحظ هنا ان احنا استخدمنا نظرية فيثاغورس واعتمدنا عليها بشكل كبير في ايجاد هذا، بعد طبعا ان احنا وصلنا الضلع AD ده كان مفتاح للحل. اصبح معانا هنا مثلث، فابتدينا ان احنا نوجد الضلع ده اللي هو الوتر، فبالتالي لما اوجدناه ابتدينا ان احنا نتعامل مع مثلثين اللي هم متطابقين طلع تماما هنا، وابتدينا ان احنا نوجد ال H المطلوبة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.